السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيان؟ كنتمنى نلقاكم في احسن الاحوال وفي احسن الظروف، ونكون خفيفه ظريفه على قلوبكم، وتكونوا سانكسانكم ناشطين وماشطين، ونهار الخايب تكونوا غايبين، والله يبعد عليكم شر الخلق، اللهم امين يا رب العالمين. اليوم نهار جديد وفيديو جديد، وقبل ما غادي نبدا معكم هذا الفيديو ونصلوا على النبي جميعا باش الله يجعل البركه في هذا النهار او في هذا الفيديو. اليوم البنات غادي نشارك معكم النهار ديال يوم الجمعة، ولكن هذا الفيديو راه غادي يتحط معطر، كنمونطيه لكم حتى نهار الحد. هاكا البنات، والله بعض خطره كيجيك العجز كيجيك الملل، واخا هو الفيديو مصور وباش تمونطيه وتحطيه راه صعيب. راه ماشي هاد الميدان نقول لكم راه سهل، في نفس الوقت هاد الميدان راه صعيب وبزاف. ايوا داكشي ما نقول لكم البنات، نهار الجمعه كتكون مجموعه العائله، ضروري البنات، مره غير خطره في السيمانه العائله تجمع وتحاور مع بعضياتها وتهضر مع بعضياتها، حيت راه افتقدنا هذيك اللمه ديال العائله، افتقدنا هذاك الجمع ديال العائله، افتقدنا هذيك العائله اللي كتحس ببعضياتها، الا ضرها كتحس بك في السراء وفي الضراء، وانت كذلك تحسي بها في السراء والضراء. إيوا كاش كنقول لكم افتقدنا العائلة، هذاك الضيف اللي كان كيجي على غفلة، والله العظيم لمّا كان الضيف عاد تيلحق تيدق عليك وكيدخل واللي كتب الله كتحطيه، كتاكلي، كتشربي، كضحكي، كديري كلشي، وبالقلوب البيضا والقلوب الصافية، لا بالنسبة للضيف ولا بالنسبة لمول الدار. كتعرفوا دابا يا البنات، راه خاص الضيف يعلمك في التليفون ويقول لك انا جاي عندك الغدا، وعاد توجدي وتكلحي، واللي ما عندك كتهزيها بالكريدي وتوجدي وتحطي، وكذلك هذاك الضيف تيبقى يهضر فيك: اش حطت لي، واش دارت لي. خاصنا ما نكونوش بحال هكا. خاص هذاك الضيف من يدق عليك، واخا يكون على غفله، راه كانت حلاوه هذاك الضيف، حلاوه هذاك الضيف من كيدق عليك ويدخل، وهذاك اللي كتب الله عندك كتحطيه وكتاكلي وتشربي، وهو دخل عليك بواحد القلب ابيض، وواحد بالقلب الصافي، وانت كذلك كتبغيه من قلبك. ولكن البنات راه افتقدنا هذيك اللمه، افتقدنا هذاك كما كنقول لكم لمه العائله والضحك واللعب، وقوليها وضحكي عليها، وكانت العائله يد وحده. الا ضراتك شي حاجه كل شيء كيحس بيك، وكذلك اذا كان عندك الفرح كل شيء يفرح ليك، يضحك معاك، يلعب معاك، فيما حطيتي يدك كيحطها معاك هذيك العائله ديالك. ولكن في هذا الوقت القلوب مبقاتش كما كانت. القلوب ولات القلوب عندنا كحله يا البنات، والله العظيم لا ما ولات كحله. كندخلوا ولكن غير تنخرجوا تنبقاو نهضروا في هذاك مول الدار. شوف شنو حطنا. غير البنات غير تذكروا ملي كندخلوا لشي عرس او شي حاجه، هذاك مول العرس راه ما كيخلي مسكين ما كيحط، ويحط لك كل شيء، ولكن في نفس الوقت هذاك غير حاجة بسيطة يخرج يقول لك هذاك راه مسوس ناقصو الدجاج زوين، ولكن راه ناقصها الملحة. هذيك زوينة ولكن راه ناقصها واحد الحاجة. ما عمرك يقول راها كاملة ولا شي حاجة. هادي شحال راه ما كان لا دجاج ولا لحم ولا مناضة ولا حتى شي حاجة. كانوا في الأفراح هكايا في أسبوع ولا شي حاجة كانوا كيديروا غير الطعام البنات باللحم مثلا أسبوع، كانوا غير الطعام كيديروا غير بالحليب، وهذاك الحولي اللي كيسميو به هذيك الزياده، هذاك كيسميو به، هذاك كيديروه مريقه وكيخضروه بالشفرجه. كان هذا هو السبوع. ولكن كان كل شيء كيخدم، كل شيء كيجري، كل شيء الخاله كتسبق، العمه كتجري، كل شيء شي كيدير طعام، شي كيدير شي كيطيب، شي كيدير. ما كان لا تريتور لا سربايه لا حتى شي حاجه، غير مالين الدار. هو غير العائله هما اللي كانوا كيدير شي كيغسل الماعن، كل واحد كيدير حاجه. ما كا شحال نقول لكم كانت القلوب صافيه والقلوب بيضاء. يا ريت كنا في هذيك الايام، وكنا مازال تنعيشوا هذيك الايام، وما كانوش دابا راه ولاو انت حدا اخوك ولا اختك ولا عمتك ولا عايشين في دار وحده، وشي ما كيهضر بشي. علاش؟ هاد التليفونات يا البنات، كل واحد شاد تليفونه
وشي ما كيهضر مع شي وشي ما كيتكلم على شي. وتا الولاد الصغار تبلاو بهاد التليفونات حتى هما لا بغيتي تقضي غير شغلك ما يخليكش تقضي شغلك، حتى كتعطيه هذاك التليفون عاد كيشدوه عاد كتمشي تقضي شغلك على خاطرك. وتا هو ما كينوض ما كيتحرك ملي كيشدو كيغرس فيه راسو ما كيهزوش. ايوا البنات، لا اله الا الله محمد رسول الله. ندوز البنات، غير بغيت نجبد معكم هذا الموضوع ديال الضيف اللي كتكونوا، هاد اللمه ديال العائله. ولو مره نحييو هاد هكايا لمة العائلة ولمة الأحباب والأصدقاء والجيران. وكانت غير الجيران، والله العظيم لما كانوا غير الجيران واحد الجارة كانت تجي أمها بحال اللي كتجي أمي أنا ولا كتجي جداتي أنا. كان غير كتجي كنديروا هذاك اللي كتب الله في الدار وكنمشيو نجلسوا معاها. كنفرحوا. ودابا فين هو كيجي عندك للدار وما شحال نقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. الله يدير لي فيها الخير، الله يعطي يا ربي. شحال نقول لكم، راه ما بقى في الدنيا ما يتعجب. كنطلب من الله سبحانه وتعالى نرجعوا ونحاسبوا انفسنا ونرجعوا للدين ديالنا ونرجعوا شحال نقول لكم، لو رجعنا للدين ديالنا والاسلام ديالنا راه ما كيامرناش بهذا الشيء. ايوا اش غنقول لكم البنات، سقينا ديك القصيعه، رحنا مجموعه العائله، سقينا ديك القصيعه ديال الطعام وتغدينا، اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. وجات عندنا خالتي. هاد الشيء اللي بغيت انا هاد الموضوع جاب راسو براسو. جات خالتي وبغيت نجبد لكم هاد الموضوع. بحال هكا الضيف تيجي عندك على غفله، كتنوضي كديري جهدك واللي كتب الله عندك في الدار تتوجديه وكتحطيه، ما كاين حتى مشكل. واخا غير هاد الطبيصير ديال البغرير وداك الكويز ديال اتاي وهداك الخبز وزويتنات وزويته وهداك اللي كتب الله. ولكن العائله مجموعه وزوينه وكتفرحي من القلب ديالك. كما قلت لكم، خالتي كانت دازت عندنا وكانت خلات عندنا السكن ديالها ومشات عند خالي. وهاد غادا تجي وتمشي بحالها في هاد العشيه. هذاك الشيء البنات. جات المناسبة وتكلمت لكم على الضيف. كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يعجبكم هذا الفيديو. ايوا وجدنا هاد بغرير اللي كيجي زوين، اللي شحال نقول لكم كيوجد في واحد 10 دقائق. راه ديجا حاطه لكم لو رجعتوا الفيديوهات القدام البنات، راه نتوما غادي تشوفوا طريقة بغرير وان شاء الله غادي نشاركهم معكم ان شاء الله. و وغادي ندوز البنات. خالتي راه كانت مشات تركب والطاكسي ما كانش، ما عمرش ما كاينش البلايص في هذيك العشيه. الله يحسن العون. بنادم مابقاش يسافر بزاف مع العيد. دابا الناس تيفكروا غير في الحولي، والله العظيم، والغلاوه ديال الحولي وكلشي كيهضر بشحال الحولي وجدال الحولي ومع هاد الغلا بهذا بنادم. ايوا وبنادم دابا الوليدات شدوا العطله كل واحد جلس في الدار ديالو. ايوا ان شاء الله حتى ورا العيد ولا عيسافر الله يديه على طريق السلامه. ودز البنات، راه وجدت مرت خويا الغدا ودزت هكا كنقطع الدلاح وقلت نشارك معكم الطريقه ديالي ديال الدلاح. كنقطع الدلاحه على جوج، من بعد ما كنغسلها ونشفها مزيان كنقطعها هكايا وسط النص وكنشدها كنقطعها هكا دائره يا البنات. وكنقطع هذيك تنقطعها نصوصه وكنبقى هكايا يا البنات. تنبدا من الفوق وهاد كنقطع هذيك الخضره. شوفوا الطريقه، الفيديو راه شارح راسو براسو بلا ما نهضر بلا ما نتكلم، غير شوفوا الطريقه واللي كيجي زوين. راه حيت الا قطعتيه كاينه بعض التقطيعه اللي كتجي فيها غير شويه، داك الراس الفوقاني كله ما كيجيش فيها، ما كتجي التقطيعه خايبه وما تعجبكش. ضروري هاد التقطيعه يا البنات راه كتجي غزاله، غير جربوها. الطريقه اللي بسيطة وسهلة وفي نفس الوقت كتجي زوينة. وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يعجبكم هذا الفيديو. وإلا عجبكم ما تنساونيش من التشجيعات ديالكم، البصيمات ديالكم، التعاليق ديالكم الزوينة اللي كتحفزني وتخليني نزيد قدام. وهنا التليفون البنات راه طاح ليا وتقلب ايوا هاد وليت قعدت وقلت نكمل معاكم هاد التقطيعه. كما قلت لكم راه كتجي زوينه، غير جربوها. وكنشكر جميع المتتبعين ديالي داخل المغرب خارج المغرب. وكنقول لكم الله يسهل عليكم، الله يعطي كل واحد كيتمنى ما كيتمنى.
وهذا هو الفيديو ديالي، وهذا هو النهير ديالي بغيت نشارك معكم. وهذا النهار ولو بسيط، وكنتمنى لكم جمعة مباركة وتدخل عليكم جميع الأمنيات يا رب العالمين. وهذه هي الطريقة ديال تقطع الدلاح. دابا راه غادا نتعشى، وبسلامة عليكم إلى فيديو